يعطيك العافية مدام. Bonjour. اهلا. معك فريدريك وصديقي سيدريك. جايين بهدف انساني مدام، يعني لازم كلنا نساعد بعضنا، يعني اذا فينا، اذا بتريدي يعني مدام. اكيد اذا الهدف انساني انا بحب ساعد كثير وشارك، يعني اكيد. بنت اصل مبينة، مبينة هيك اول ما فتحتي لنا الباب بنت اصل مبينة. Gentille. Gentille، gentille. كثير gentille. لا اكيد، خاصة اذا كرمال الاطفال، انا عندي كثير ضعف قوي على الاطفال. لا، أي أطفال مدام؟ الأطفال عندهم جمعياتهم بيهتموا بقصصهم ومشاكلهم. Exactement. نحن على كل حال، نحن الشخص اللي جاي نطلب له هو مثل الطفل، يعني نحن عم نطلب مصاري لمعالي الوزير جبران باسيل. واكيد حضرتك سمعتي مدام انه مش عم بيقدر يعبي بنزين. صحيح. لموكب سياراته، اكيد سمعتي مطلع حضرتك، وعم يخسر ثروته يلي ورثها من اجل عمله السياسي والوطني. اذا بتريدي مدام قد ما فيك تساعدي على القليلة، على القليلة بنزيناته يقدر يروح ويجي الزلمة اذا بتريدي. تكرم عينكم، 100,000 منيح. 120 بركي بده يغسل سيارته. 150، خلينا نفرق مرة 100 دولار يعني ضربة وحدة. مش لا لا، عنا برمي، عنا برمي، عنا برمي كبيرة. يعني نشرب قهوة شوي. بنشرب قهوة، نشرب قهوة.